بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في الفيديو الجديد من سلسلة دروس لغة البرمجة جافا. اليوم إن شاء الله هذا واحد القضية جلتها بزاف وهي لو موكلي ستاتيك. أنت كنستعملو ستاتيك وشنو معنى ستاتيك؟ باش نيليستريو هادشي غنخدم بواحد البروغرام فيه كلاس إليف وكلاس مين اللي فيها لا ميثود مين، وبغيت نكريي بزاف ديال لي زوبجي من هاد ليليف هاد. غنجي أول حاجة كل إليف عندو لو نون وعنده لو برينون ديالو وعنده المدرسه ديالو وعنده واحد الكود، وبغينا هاد الكود هذا يتانكريمونطا ويكون اونيك بوغ شاك اليف. يعني ليليف الاول يكون عنده كود واحد، ليليف الثاني جوج ثلاثه وانت غادي اكسيتيرا. شنو هما لي سوليسيون بوسيبل لهادشي؟ نجي اول حاجه نكريي دي زوبجي من لا كلاس اليف ديالي. عندي اليف واحد ايكالا نيو اليف، ونكوبيها بليزيور فوا. كونترول سي كونترول في كونترول في كونترول في، مثلا 4 ديال لي زيليف. دونك 2 3 4. فاول حاجه كنتبهوا ليها ان هاد ليكول ما غتغيرش، ان ليكول ديال هاد لي زيليف كاملين سي لا ميم ايكول. فاش كيطرا فاش كنكريي ان اوبجي اليف ان، هادو كيتسماو دي فاريابل دانستونس ياك. الوغ فا اون فوا كتكريي اليف ان كتعطى ليه واحد البلاصه ديالو في لا ميموار في الرام ديالنا، كتعطى ليه واحد البلاصه في لا ميموار، وكتعطى لكل فاريابل دانستونس ديالو واحد البلاصه في لا ميموار ياك. اذا انا هاد لي زيليف بربعه عندهم لا ميم ايكول، فغنجي ليليف 1 ونعطيه البلاصه في لا ميموار ليكول ديالو، ونجي ليليف 2 نعطيه البلاصه في لا ميموار ليكول ديالو، ليليف 3 ليليف 4 لا ميم شوز. اللي كيجيني مضيعه ديال ليسباس، مضيعه ديال ليسباس. ماشي اون بون براتيك انك تعطي لكل اوبجي اليف بلاصه في لا ميموار على ود ليكول، وهاد ليكول راها كومان ما بيناتهم. فهنا فين كيجي لو موكلي ستاتيك. فكنجي هنا وغندير سترينغ static equal. alors static string static قبل alors static string equal. اش كنقول لي هنا؟ كنقول لي بان هاد ليكول راها كومان ما بين تو لي زيليف. ليليف الاول غيكون عنده لو نون ديالو بوحدو، ليليف دو غيكون عنده لو نون ديالو اونيك، كل واحد عنده ان نون اونيك. اما ليكول فهي كومان ما بين تو لي زوبجي اللي غنكري من هاد لا كلاس اليف. هذه وحده. ثاني حاجه هاد الكود هذا الا بغينا كما قلنا يتانكريمونطا ويكون اونيك، كل اليف غيكون عنده لو كود ديالو ولكن يتانكريمونطا في كل كرياسيون. فلا ميثود اللي نقدر ندير بها انني نجي هنايا وندير اليف 1 بوين كود ونعطيه مثلا 1 ونجي اليف 2 بوين كود ونعطيه 2. la même chose élève 3 point code ونعطيه 3. élève 4 point code ونعطيه 4. alors فاش كتلاحظوا فين المشكل هنايا؟ المشكل انه ماشي اوتو انكريمون، حنا اللي كنعطيو القيم. فالمفروض ان القيم تعطى اوتوماتيكمون مع الكرياسيون ديال لي زوبجي. قلنا مع الكرياسيون ديال لي زوبجي. اذا بعد هاد السوليسيون الاولى ما خداماش، فندوزو السوليسيون الثانيه فاش كنقولوا شي حاجه مع الكرياسيون ديال لي زوبجي فين خصها تكون في الكونستركتور، لان قلنا اون فوا كتكري ان اوبجي كتعيط على الكونستركتور ديالو. اذا نجي هنا للكونستركتور نكري الكونستركتور ديال لا كلاس اليف، ندير بوبليك اليف لو نون ديال لا كلاس وندير الكود كيتانكريمونطا هنايا كود بلس بلس، ونجي هنا نعطيه 0. فاش كنقول ليه الكود راه بادي من الزيرو وفين ما تكري لي ان اليف زيد في الكود واحد فغيبقى يتانكريمونطا. الوغ هكذا كيبان راه حنا حلينا المشكل. فلما غنرجع لهنايا هادشي كامل ما بقيتش غنستعملو. الوغ نجي هنايا وندير system point out println point virgule ونافيشي الكود. الوغ فنجي هنا وندير élève 1 point code وندير لا ميم شوز افيشي الكود ديال لي زوطخ اليف. alors contrôle C contrôle V contrôle V contrôle V
الوغ هنا نعوض élève 2 وهنا élève 3 وهنا élève 4. الوغ ونخدم البروغرام. شنو الملاحظة اللي كتلاحظ؟ عطاني واحد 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 واحد. علاش؟ نورمالمون قلنا ليه انكريمونطا. علاش دار هاد المشكل؟ دارو لان غيجي الاليف اش غيلقى في الكود فيما كتكريي ان اوبجي. فاش درتي هاد لاين الاولى كرييتي ان اوبجي اليف 1، فاش كيجي كيدير؟ كيجي كيقلب على لي فاريابل دانستونس ديالو اللي هو مثلا هاد الكود. كنهضرو دابا على الكود غيلقى فيه زيرو. وعيطتي على الكونستركتور ديالو فانكريمونطا فولا فيه واحد. اذا فهمنا ديك واحد الاولى من جهه. الوغ فاش كنجي الاليف 2 اش كيدير؟ كيمشي عاوتاني لا كلاس فكيكريي لي فاريابل دانستونس. اش كيلقى في الكود؟ كيلقى فيه زيرو فكي انكريمونطي شحال ولا فيه واحد. اذا غيبقى يعطيني واحد في كاع لي زوبجي اللي كرييت من هاد ليليف هذا. وماشي هادشي اللي بغينا. فشنو المشكل هنا؟ المشكل ان كل اوبجي كيكريي اون فاريابل كود وحنا بغينا هاد لا فاريابل كود تكون مشتركه ما بين لي زوبجي كاملين ونبقى انكريمونطيها في كل مره كنكريي ان اوبجي، ماشي كل اوبجي يكري اون فاريابل كود ديالو. الوغ هنا فين كيجي الاستعمال ديال لو موكلي ستاتيك. لاحظوا الا جيت هنا وزدت ستاتيك وخدمت عاوتاني دابا البروغرام اش غتلاحظوا؟ عطاني 4 4 4. كاين اللي يقول لي ما حليناش المشكل. الوغ لا، راه حلينا المشكل. الاشكال اللي طاري هنا انه حتى كنكري لوبجي الاول والثاني والثالث والرابع عاد كنقول ليه افيشي ليا. اون فوا نكري لوبجي الاول اش غيطرا؟ غيجي يخدم الكونستركتور فالكود كان فيه زيرو غيولي فيه واحد ياك. ولكن واش افيشينا؟ لا، جينا وكرينا ان دوزيام اوبجي فجا خدم الكونستركتور. فاش غيولي في الكود؟ غيولي فيه جوج، بعد هاد لالين غيولي فيه ثلاثه، بعد هاد لالين غيولي فيه ربعه. عاد قلت ليه انا افيشي ليا الكود. ايوا راه من بعد هاد لالين هادي الكود فيهم كاملين راه ربعه. راه سيت اون فاريابل كومان ما بيناتهم كاملين. اذا هنا راه كاين ربعه وهنا كاين ربعه. الا بغيت نافيشي كل واحد بوحدو فغنجي واوتوماتيكمون هنايا غنديرها مباشره من موراها. فيما نكري ان اوبجي غنوري شحال كاين في الفاريابل كود بعد ديك لالين. نجي هادي نحطها هنا. ونجي هادي نهزها نحطها هنا. ولا خدمت دابا البروغرام غتلاحظوا يعطيني واحد جوج ثلاثه ربعه. اذا بعد لا كرياسيون ديال لوبجي الاول فهاد الفاريابل كود راه فيها واحد لان كاين اليف واحد. من بعد الكرياسيون ديال هاد لوبجي الثاني هاد الكود هذا تانكريمونطا ولا فيه جوج. من بعد الكرياسيون ديال لوبجي الثالث الكود راه ولا فيه ثلاثه. من بعد الكرياسيون ديال لوبجي الرابع الكود راه ولا فيه اربعه. اذا هاكو كيعطيني الكود كيتانكريمونطا من بعد لا كرياسيون ديال كل اوبجي. هذه الفائده ديال الفاريابل ستاتيك. اذا باش نلخصو ونقولوا انه فاش كتكري ان اوبجي من اون كلاس فكيكريي نسخ من هاد لي فاريابل دانستونس في كل اوبجي. كل اوبجي راه كتكريي منه نسخه من هاد الفاريابل نو وهاد الفاريابل برينون. ولكن اذا كانت الفاريابل ستاتيك راه يلاه كتكريا نسخه وحده مشتركه ما بين لي زوبجي كاملين. اذا راه كاينه نسخه وحده مشتركه ما بين لي زوبجي كاملين ديال هاد الفاريابل ايكول ونسخه واحده مشتركه ما بين لي زوبجي كاملين ديال هاد الفاريابل كود. هادشي علاش كنسميو فاريابل ستاتيك كتسمى عاوتاني واحد التسميه اخرى كتسمى فاريابل دو كلاس لان هي فاريابل خاصه غير بلا كلاس ما خاصهاش بلي زوبجي. فحتى الا جيت هنا ودرت élève ماجيسكول يعني النون ديال لا كلاس ولا ميم شوز درتو هنا راه ما غتغير حتى شي حاجه. علاش؟ لان ديك لا فاريابل كود راه خاصه بلا كلاس. هانتوما الا خدمت البروغرام ما غيتغير حتى شي حاجه. لاحظتوا واحد جوج ثلاثه اربعه. اذا سواء درتي لو نون ديال لوبجي او درتي لو نون ديال لا كلاس ماشي اشكال. بل يمكن ليا نعيط على هاد الفاريابل كود قبل ما نكري اصلا ان اوبجي. غنجي هنايا الفوق وغنعيط على الفاريابل كود وشحال تعطيني؟ تعطيني زيرو لان اصلا مازال ما كرينا حتى اوبجي. هانتوما تلاحظوا شو لا فاريابل لا فالور الاولى هي زيرو وهادشي قبل ما نكري حتى اوبجي. علاش؟ لان الفاريابل كود سي اون فاريابل ستاتيك يعني اون فاريابل دو كلاس. كنتمنى تكون واضحه. اذا الخلاصه دابا فاريابل ستاتيك كتنتمي لا كلاس ماشي لي زوبجي ديال هاد لا كلاس. ولي زوبجي كاملين يمكن ياكسيديو لهاد لا فاريابل هادي. اما لي فاريابل دانستونس فاون فوا كتكري ان اوبجي
كتكري معاه اون فاريابل دانستونس خاصه به. فهاد لو نو هذا ماشي مشترك ما بين هاد لي زوبجي كاملين، كل واحد عنده لو نو ديالو بوحدو. كاين اللي غيتلف ليه، كاين اللي غيتخلطوا الامور ما بين ستاتيك وما بين فينال اللي شرحنا من قبل. كاين اللي غيقول لي علاش ما نديرش لا فاريابل فينال. الوغ بامكاني نجي هنا وندير فينال ستاتيك سترينغ ايكول. الوغ هاد ايكول هادي سي اون فاريابل فينال كونستونت ما غتغيرش، ولكن لاحظتوا الكود واش ما كيتغيرش؟ لا كيتغير. الكود كيتانكريمونطا في كل كرياسيون ديال اليف. اذا ستاتيك وفينال كاين واحد شويه تشابه ما بيناتهم. فإلا جيت هنايا ودرت ايكول وعطيتها اون فالور، فغندير ايكال ليسي رازي باغ اكزومبل. فكاع لي زيليف اللي غتكري، كاع لي زوبجي اللي غتكري من اليف غيكون عندهم لو ميم ليسي اللي هو ليسي رازي. هاد ليكول هادي مشتركه. فإلا جيت عاوتاني هنا وبغيت نافيشي سيدي ماشي الكود ديالو، بغيت نافيشي ليكول ديالو، فغندير هنا ايكول. وإلا خدمت بروغرام غيعطيني الرازي، لاحظتو ليسي الرازي. اذا هاد الليسي هذا مشترك، هاد ليكول هاد الفاريابل ايكول مشتركه ما بين كاع لي زوبجي. و اون فوا تغيرها، الوغ هنا الفرق، يمكن لك تغيرها. يمكن لي نجي هنا مثلا وندير ايكول بوين كود ايكالا 5 بوين فيرغول. الوغ ماشي ايكول اليف، الوغ يمكن لي ندير اليف بوين كود ايكالا 5. الوغ هنا من بعد هاد لي لين هادو فالكود راه فيه 5. اذا راه سوني با اون كونستونت، راني بامكاني نغيرو. بعكس هادي راه درت لها فينال ليكول. الوغ اذا ليكول ما عنديش الحق نجي ونغيرها من بعد. الا جيت هنايا مثلا ودرت اليف بوين ايكول ايكالا ادريسي مثلا، فانا غيتسطا. علاش؟ لان كتحاول تغير اون فاريابل فينال. اذا ستاتيك راه بامكاني نغير القيمه ديالها، ولكن اون فوا كتغيرها راه كتغير في كاع لي زوبجي. فيما غتجي الوغ مثلا جيت هنايا وما نديرش 5، ندير 10 مثلا، وجيت كرييت ان اوتر اليف، درت اليف 4 نيو اليف. اش اليف 4 كيقول لي از اوريدي ديفايند لان مكريه اصلا ان اليف 4، فندير اليف 5. فمنطقيا اذا كرينا اليف 5 عيطنا على كونستركتور، اذا خصو انكريمونتي لا فالور اللي كاينه في كود. الوغ لا فالور اللي كاينه في كود الا ما كانتش عندي هاد لا لين هادي راه غتكون هي 5. فاذا جيت ودرت وافيشيت هادشي، فنحيد هاد لا لين باش نحيد باش يكومبيلي الكود ديالي. الا خدمتو دابا راه غيزيد ليا 5 ياك. الا تزاد عليهم هانتوما كتلاحظوا لتحت زادت ليا 5 عليهم، 1 2 3 4 5 مزيان. الا خدمت دابا هاد الكود وجيت عيطت على كود هنايا اش غيعطيني؟ الكود ولا فيه 10. فاي حاجه جات من بعد هاد الكود ولا فيه 10 راه غيتانكريمونطا. فهاد الكود هذا غيافيشي ليا 11. هانتوما كتلاحظوا شتي هو افيشا ليا 11 لان اون فوا كتموديفي هاد الكود هذا كيتموديفي في كاع لي زوبجي اللي جايين من بعد. كنتمنى تكونوا استوعبتوا شنو معنى ديال ستاتيك. راني طولت واحد شويه غير باش توضح، لان هذا المبدا ديال ستاتيك انا كنحمق لي اصلا في البدايه، ما كنتش عارف شنو هي الفائده ديالو، امتى كنستعملوه. دابا نجي شنو هي الفوائد قبل ما نختم الفيديو. شنو هي الفوائد ديال استعمال ستاتيك؟ الفائده الاولى هي ما كنستهلكوش لا ميموار بزاف. تخيل لو جيتي وكرييتي في كل اوبجي اون فاريابل ايكول و اون فاريابل كود، فغيولي شحال عندي من نسخه ديال هاد الفاريابل ايكول على حساب شحال عندك من اوبجي. الا كريتي 10 ديال لي زوبجي فراك شاد 10 ديال البلايص في لا ميموار باش تكري هاد لا فاريابل ايكول. لا ميم شوز مع الفاريابل كود. اما دابا لما ديكلايتهم ستاتيك فراني كرييت هاد ايكول مره واحده وهاد كود مره واحده، كتنقص الاستهلاك ديال لا ميموار. هذه الفائده الاولى. الفائده الثانيه انني ما نحتاجش كاع ان اوبجي باش نعيط له. كما قلنا راني عيطت هنايا على الفاريابل كود قبل ما نكري ان اوبجي. اذا هذه هي الفائده الثانيه، انك ما تحتاجش ان اوبجي باش تعيط على اون فاريابل ولا اون ميثود. وهنا غيبان لكم علاش كنديروا لا ميثود مين ستاتيك. علاش؟ لان ما محتاجش كل مره فيما نبغي نعيط على لا ميثود مين انني نكري ان اوبجي. لا، اون فوا كتكري لا كلاس ديالك فا اوتوماتيكمون كيجي ويعيط على الميثود مين ديالك. علاش؟
باش ما نحتاجش نكريا ان اوبجي. تخيلوا الا باغي فيما باغي تيكزيكوتي خصك تكريا ان اوبجي، لا صعيبه. فهادشي علاش داو لا ميثود مين ستاتيك. اذا كنتمنى المبدا يكون واضح، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.